ايه اهم العادات والتقاليد اللي موجوده عند اولاد علي في الجواز مثلا؟ جواز البنت طالما ابن عمها عايزها خلاص. طب وافرض ابنها وعمها مش عايزها، تتجوز بره عادي؟ عادي بقى. ايه الاجراءات اللي بتعملوها لاتمام الجواز؟ او ايه مثلا عندهم بتعملوا ايه في الحنه؟ بتعملوا ايه في عاداتكم وتقاليدكم؟ ان هو بيروح يبعت ولي امر يكون ابوه اخوه، بيروح يطلبها من ابوها، واخد بالك، ولي امرها، وبيتفقوا على المهر. المهور كتير ولا قليله؟ يعني دلوقتي المتوسط بنقوله ابن عمها 80 ل 70. اه 70,000. اه بيبقى في حاجه طبعا سياج الدبايح دي بيتفق عليها. ايه السياج دي؟ زي نظام شبكه عندكم مثلا كده، ادم عند الدبل بنقول عليه سياج. السياج دي بيبدا من دبيحتين، فاهمني؟ لمدى زي ما انت عايز. دبيحه 2 3 4 5 ان شاء الله يوصلوا 10 دبايح. من دبحوا ال 10 دبايح. وكله اتغدى والمداعي اتغدت واهل العريس واهل العروسه كله. والفاتحه على اللي احنا متفقين عليه، بنبقى متفقين على كل حاجه، متفقين على المهر، على المهر وعلى الكسوه 20 30 الف برضه بنبقى متفقين عليهم. هي الكسوه بالاتفاق يعني انا هجيب لها كام توب ولا هجيب لها؟ لا بتتفق مثلا في 100 الف فلوس. 50 الف 60 تمام. ده تراث ماشيين بيه بقى خلاص انت حتى الان لحد الان. الزي اللي انت لابسه ده الزي البدوي دي فرمله وتوب وسروال. فرمله وتوب وسروال. طب ولهجتكم؟ لا اللهجه دي انا بتكلم معاك دلوقتي عشان انت راجل طبعا بتتكلم معايا، لازم اتكلم معاك بلغتك عشان انت تفهمني. لما تتكلم بدوي مع البدوي اللي زيك مش هتتكلموا زي لهجتي؟ لا اكيد. يعني لو عايز تقول لعطيه موضوع دلوقتي ورينا كده، هتقول لعطيه هتقول له ايه؟ يعني عاوز نسهر معاه بنقول له السهره سوا، وعاوز نقعد معاك نقول هنروح نتخرف معاك. كلمه ساعات مثلا في الصابيه بس واحدة عايز يوصف عليها يقول عليها كلام، يقول بسيب الخير يا عين الطير يا عين اللي هامت في الدير، غزال الله فيك من حط، غزال الله فيك من حط، على قدر عين تقول ورق، جديلك وين ما كدتيه، جديلك وين ما كدتيه، اللي كدنا واحلم فيه، حطم فيه وقايا حنا و12 شاشة من بنا طولها كاد اللفة فيها. دي اسمها صابية؟ لا انت دي اسمها يوصفها في الصابيه، يوصفها بحاله، يوصفها الصابيه دي. الصابيه دي ايه، شعر ولا الصابيه؟ الصابيه دي في دق الكف، في دق الكف. يا العريس عليكم روح، خليك الشارع يضاهي. يا العريس استنى بيها، لا تسمع لي طرفي فيها. يا العريس استنى بيها، زون ما عندي والي وحكيت المجد العالي، ينبذوا حوالي سبحان الله الحنين، سبحان الله الحنين، سبحان الله الحنين، سبحان الله الحنين، سبحان الله الجبار اللي نزل من الأمطار وخالق جنة وخالق نار وخالق لك شيطان رجيم، خالق لك شيطان رجيم، خالق جنة وخالق نار وخالق لك شيطان رجيم، خالق لك شيطان رجيم، خالق لك شيطان رجيم، انت قاعد انت شيطان وعوذ بالله من الشيطان، وعوذ بالله من الشيطان، وعوذ بالله من الشيطان، وعوذ بالله من الشيطان، وعوذ بالله من الشياطين، وصارك يا قلب الحزين على عزيز علينا طيبين، دموعي على البيق سيلين، دموعي على البيق سيلين، نوعي عبد الباقي سيلين، نوعي عبد الباقي سيلين. عندكم جميعا شرفتونا وكده تمام، وعشرة على عشرة. وكل عام وانتم بخير.